Oui. عندك ملف F5 50. Oui، دقيقة دقيقة، 200 ولا 300 مليون واش فيها؟ Normal، oui، انا راني عندي نشوف واحد الجماعة، ايه درك نعاود لك. إيه. اسمحي لنا مدام، الدراهم ما يرقدوش. مساكن الدراهم راهم عيانين. ايه درك نعاود انا لك. اللي عييت، كنا نقولوا الملف F5 50 23. هذا هو عندي ها. Oui. هكذا كيف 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 صح. وجبنا معك اليوم بورصه. مش من البورصة يا مدام، اليوم ما تخصونيش كاع واش، قولوا لي كيفاش. انا روح، انا نسمع فيك. شوفي يا madame، la crise هذيك كيما شفتوها تاع 2008 اللي صارت في ال monde، le krach boursier تاع 2008 والغاشي يحصلوا و l'économie تاع ال monde هبطات وكاع شفتوها. Eh ben انايا صبت من هذيك الخطرة بلي les banquiers تاع البورصة ما كاين والو، فرشه zéro. فهمت بلي حنايا les Algériens عندنا l'avance بزاف في ال domaine تاع les banques، الاقتصاد وكاع، مافونسين خير من la bourse تاع لندن، تاع نيويورك، تاع داو جونز، حنا l'avance. لا لا، اسمح لي، هذه واحد ما سمع بها. قال لك الجزائر متقدمة على لندن ونيويورك. راني نشوف. وفين سمعت بها هذه؟ 10 سنين من قبل. تعرفي هذاك السيد اللي كان مول البنكة والطيران والعفايس هذاك، 10 سنين تاع avance. حنا عندنا avance في الازمة مدام، حنا الازمة بدات عندنا، حنا اللي خلقنا فهمتيني؟ من وقتها هذه؟ انا كيما هذاك السيد، فهمتيني؟ انا كيما هذاك السيد، شغل نشوف المستقبل. صح. اه نشوف. تسمى انت على بالك واش حيصير من بعد. علم التوقعات واسمه هذا علم صح صح، يجعلوها قريت عن التوقعات وعندك شهادات في الملف ديالك سيدي تاع الاحصائيات ومبرمج تاع الرياضيات، وثاني كان نقرا هنا في النظريات تاع الالعاب، ها نجعلوا هذه كاع صح والفايده. تمسخر بيا انت؟ ها انت انسان هكذا تحب تمسخر بالغاش. انايا ما عنديش les diplômes، على بالكم باللي ما عندي aucun diplôme، mais normalement نفهم فيكم، نقول لكم يا جماعة diplôme ça sert à rien في التاريخ. قول ولا. انا mais les diplômes راهم في الراس، راهم في الراس، عندي كلش في ال disque dur تاعي intérieur و externe، عندي كلش. صح معليش، شو هو الجديد تاعك في الماليه؟ جديد تاعي في المالية مدام، شفتي les politiques هادو يديروا ال politique toujours يغلطوا، هادو اللي يديروا الاقتصاد toujours يغلطوا، الاحوال الجوية ويغلطوا. مدام، شكون اللي jamais يغلطوا؟ شكون؟ جماعة الفناجن تاع القهوه. نعم. فناجن القهوه، جماعة الفناجن تاع القهوه. Donc l'investissement تاعي راهو في العجايز اللي يقراو الفنجان، هذوك قارئة الفنجان، تعرفوا هذيك الاغنية؟ وين يقراو؟ الفنجان، هذوك اللي يقراو في الوسمو تاع فكرتو تاع عبد الحليم حافظ، تعرفوهم؟ انا n'investis فيهم parce que هذوك en général ما يغلطوش ويفهموا في كلش. Donc حنايا نبوسيو الشركات باش يجيو عندنا، فهمتوا؟ Par exemple تقعد هكذا يقول لك الحاجة مغنيه اليوم ال CAC 40 يطلع، اليوم l'action تاع داو جونز تهبط. هذه هي، نانفيستيو في D'accord. وحنايا كيما على بالكم دراهمنا ما نصرفوهمش، نصرفوهم غير في القهوه، وباش نخلعوا الغاشي نجيبو même نسبريسو، نقراو في النسبريسو وفي النسكافي. D'accord. هذه هي، ما كاش les ordinateurs، ما نصرفوش les ordinateurs. صح، دقيقه، انت راك جايب خبر باللي باش تحل شركة تاع الاستشارات القانونية والمالية في بلادنا كاين قوانين صعاب بزاف بزاف بزاف. انا وفيها قوانين. عندي على بالي قالوا لي بلي رايح تقول هذه تاع قوانين. شكون اللي قال لك؟ الجماعة اللي يخدموا عندي، الحاجة فطومه قالت لي هذه. ودرك واش تدخلي على بالي واش تدخلي légalisation تاع الكواغط و l'autorisation من la banque. سبحان الله. اه. والله غير هايل، ودرك واش راح نقول؟ درك تسكت. درك قالوا لي درك يسكت. صح معليش، نرجعوا للنشاط القانوني. نعم. دوك انت تحوس دير شغل ملف حنا باه نوافقوا لك عليه، شغل شركة تاع استشارات وكذا في الاستثمارات الماليه. والله العظيم تدخل راكي ديري الاخبار، normalement ديري الاخبار انت ولا الاحوال الجويه، non ما تخدميش في الادارة انت. Non non madame، ما نديرش هكذا، ما نديرش مؤسسة تاع الاستشارة. وعلاش لا لا؟ Parce que هذيك مدام لازم لك autorisation من la Banque d'Algérie، ولا Banque d'Algérie بونكا، والبونكات كاع يغلطوا مدام، والبونكات كاع يقولي وانا خاطيني البونكات، انا نخدم règle ونخدم غير مع الشوافات، شوافات.com هما الصح، قهوة شوافات شوية كارطون. البنكات واعرين عليك شغل. اه oui، واعرين البونكات. انا بالك jamais حطيت في راسي بلي البنكه تاع الجزائر واعره. يو هذا اللي واعر. صح شوف، معليش نقول لك حاجه، شغل ما تزعلش يا اخي، راك وليت نلاحظ. حبسي مدام، حبسي بلا ما تهضري. عندي واحد الاحصائيات درك يوصلوا. Oui الحاجة فطومه، oui واش تقولي؟ كالعادة مالها. ومن بعد هذاك اللي à droite يشنف، الاخر يدير لي باي باي، يروش لي كالعادة. هاي قالت لي انت تقولي لي ادي ال dossier تاعك، حنا نساو بلي شفناك وانت نسيت كاع، نسى بلي جيت لعندنا. لا لا لا، شوف بغيت نقول لك حاجه. تقبلوا لي. Non، هي الفكرة تاعك مليحة يا اخي، هي الصاره شغل الفكرة تاع مهابل كالعاده. Voilà، هذه هي. Donc هذا يشنف، انت تقولي السيد يروش لي. انا ماشي كالعاده، شتي. Mais عجبتكم تاع الفنجان؟ Suivant. تحبوش عبد الحليم انتوما، باين تحبوا فريد الاطرش. كالعادة ما قبلوليش ال projet. دقيقه. Oui حميد، oui راك في مسيله، ça va؟ وجماعه راهم ملاح تما. Oui دقيق، عطيت لي ايدي حميد، دقيق. جماعة راني نقصر مع صاحبي حميد، بصح ثاني نتوما بالك حبيتو تقصروا مع l'équipe معايا، donc روحوا la page تاعنا مشروع فاشل ونديروا live تما ونقصروا كاع كيف كيف. Oui حميد، ايه.